سميتو درت العمليه، كنت في اليوم كنصرف سميتو حيدو لي الكلوه حيدو لي النبوله، ودابا هاد السكاير محنوني بزاف الله يرحم الوالدين، كيشرو لي واحد السيد الله يرحم الوالدين سمح لنا بزاف، كيشرو لي مني بزاف، وهو انا حشمت كل مرة ما ثلاثة مرة أربعة، وهذا الصيف الله يحسن الأوان وعندي الأولاد الله يحسن الأوان الله يحمي، حتى السيد اللي كيشيلهم ليا هو اللي دار لي العملية هو اللي وقف معايا في الأول الله يحمي الوالدين. في الأول ما كنصرفش الماء، حتى وليت حاشا كنبول الدم وليت صافي ما قديتش مثلا نتمشى، صافي وليت كلشي خاوي الحمد لله، درت ثلاثة العمليات بدقة واحدة، وقفوا عليا الناس الله يرحم الوالدين الله يخرج عليهم، درت هاد العمليات وخرجوا لي دابا هاد السكارات، السكار دابا غاليين وما كاينينش، دايرين 70 درهم الله يحسن العوان، كيشرب لي نهار المحسنين الله يرحم الوالدين الله يخلف عليهم، الله يرحم الوالدين ويسمحوا لينا بزاف اللي كاين شي حاجه ما يتعاملوا معنا، الله يرحم الوالدين بغينا نحيدوا هاد السكاره، النبوله الكلوه حتى هي مشات، الله يرحم الوالدين تعصبنا راسنا ولينا كنطيحوا الله يحسن العوان. ما قديتش ما قادش نخدم خمسه، قال لك دابا الطبيب ما تهزش 5 كيلو ما تفوتش، هذه مشات الحمد لله كان مشرق من هنا حتى لتحت، والكلوه حتى هي مشات، قال لك ودي ما بقاش 5 كيلو ما تفوتهاش، قال لك 5 كيلو ما تفوتهاش، قال لك الا وقعت لك شي حاجه العمليه وصلت من الفوق حتى لتحت من هنا حتى الكلوه جايه كامله، قال لك ما تفوتش 5 كيلو. قال لك هاي لو وقفت بحال هكا مع شي الناس سميتو الله يحسن العوان الله يرحم الوالدين. اللي دير كتعصب حتى ولينا كنتعصبوا كنطيحوا راسنا، كتفكر كتزيدوا القوت للمرض كطيح على راسك، ها فهم مشى ها كلشي صحه مشات، كتزيد على الاعصاب وكتفكر، وليت كطيح بحال هكا العصب، وليت دابا الدم كيتحبس ليا في راسي كنطيح، مشينا دوزنا شنو قال لك ودي الدم كيتحبس ليك في راسك. ما كتفكر دابا كتشوف القوت المشاكل القوت سميتو الله يحسن العوان، كتعصب كتزيد المرض عاوتاني اكثر من هذاك الشيء كثر والله يرحم الوالدين. وثلاثه في اربعه وزيدوا من السخونيه دابا هي كتلصق، هي بحال لصقه ها كتلصق ها كتعرك كتطيح هي راسها، وخاص كل ساعه خاص تمشي تخويها، كل ساعه ما تمشي عند الناس ما تمشي عند حتى واحد، دابا غاتا وليتي بوحدك في الدار، خاص كل ساعه تدوش كل ساعه ديرها، وزيدوا من السخونيه دابا بزاف كتعمر كنخويها حتى كطيح هي راسها، على تبي هي لصقه كتعرق كطيح هي راسها، هي غا لصقه دابا كتلصقها في كرشك ها كتعرق دابا وكتلوحها، يقدر كدير جوج يقدر كدير ثلاثه يقدر كدير ربعه، هو دي الله كل واحد بسميتو ديالو، دابا دونا السخونيه ها الناس اللي كيعاونونا الله يخلف عليهم الله يرحم الوالدين، يسمحوا لينا بزاف برصناهم بزاف حشمنا كاع بقى نقولوا ليهم الله يرحم الوالدين، حشمنا كاع بقى نقولوا للناس، كل ساعه كيشريو لينا كل مره بزاف، هذه دابا عندها 3 سنين وشي حاجه، كتعصب واحد شويه كطيح راسك غادي في الشارع حتى كطيح راسك كدير امبيلونس كتجي والله يحسن العوان، على هذا المرض كتعصب كتشوف حالتك الحاله ديالك كيفاش دايره، واخا لابس الحوايج واخا كتميتو كتضحك ماشي كتعصب راسك، كدوز واحد شويه كطيح كدير امبيلونس كديك فينا هو شكون مالك ودي الله يحسن العوان، كتعصب دابا انا بغيت الا نحيد هاد السكره الا نحيد هاد العمليه الف حاجه، وعندي الراس ديالي كيما قلت لك دابا كنتعصب كل حاجه بدا بالقدره، انا حيت بدا هاد الشكاره محلاتني بزاف، كتشوف اش ميديو كتعصب ما الله يحسن العوان، ها الاولاد الوالد ما خدمش حتى هو والله الله يحسن العوان، وبارك في الدار عندك الاولاد وكل شيء دابا عارف القرايه دابا وعارف تصير دابا غالي، كنت شكر يا ربي احمد ربي فقير وانا راه غيعاون يعاونا نرسك العمليه، دار العمليه حيدني كلوه حيدني البوله، هاد السكاير غاليين يغير لما بدا غيتعاون احمد ربي فقير يسامحها الله يرحم الوالدين، يغير لما بدا غيتعاون احمد ربي فقير يسامحها بزاف يسامحها الله يرحم الوالدين، حنا دابا 24 عام حنا فقير دابا الله يدير شي تياوين.